Bonsoir. Bon, قلت لكم باش نصلح لكم l'exercice الاول في فيديو. باهي نقراو. On se propose d'étudier la cinétique de la transformation lente de décomposition de l'eau oxygénée par les ions iodures en présence de quoi? En présence d'acide sulfurique. Bon, كيقول لك en présence d'acide sulfurique اش معناها؟ acide sulfurique هو source de H+, معناها H3+. بون كي تراوك H3+ هذيك كي تجيو بعد تعملوا في التابلو مثلا دافونسمون وقت هذه تحطوها اون اكسي. واضح؟ بالنسبه للدرس هذايا نتاع سينيتيك شيميك. بون ترانسفورماسيون كونسيديري كوم توتال. واضح؟ يعني الرياكسيون نتاعنا هذه توتال، يعني فما رياكتيف ليميتون، فما الرياكتيف ليميتون هذاك هو اللي باش يوفى complètement à la fin de la réaction. Bon là l'équation de la réaction qui modélise la transformation d'oxydoréduction s'écrit sous forme de H2O2 avec AQ plus D-AQ plus 2H3 plus AQ donne I2 AQ plus 4H2O liquide. Bon, la solution de diode formée étant colorée, I2 هذيك اللي تراو فيها راهي colorée عندها couleur. Bon, la transformation est suivie par une méthode qui consiste à déterminer la concentration en diode. يعني الهدف متاعنا احنا باش نكملوا الكونسنتراسيون متاع الاي 2. Bon, البارتي الاولى شنو فيها l'étude théorique de la réaction. اول حاجه طلب مني définition d'un oxydant et celle d'un réducteur، وهذه راكم شفتوها من 3e année. Bon, نكتبوا مالا. L'oxydant, c'est une espèce chimique qui est capable de quoi? Capable de capter un ou plusieurs électrons. واضح؟ باهي نجيو نكتبوها. Un oxydant est une espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. واضح؟ يبدأ عندها فائض من الإلكترونات. بالنسبة توا للريدكتور عكس هذه نكتبها هي نفسها الجملة مي في عوض كابتي الفا سي دي. واضح؟ وإلا بيردر دي إلكترون. باهي un réducteur est une عادوا نفس الجملة est une espèce chimique capable de céder ou perdre un ou plusieurs électrons. واضح؟ باهي الكيستيون نيميرو 2 هذا اللي هو باهي identifier dans l'équation de la réaction étudiée les deux couples d'oxydoréduction. باهي mise en jeu et écrire leur demi-équation correspondante. نرجعوا للإيكواسيون نتاعنا اللي هي هذه باش نشوف أين شكون فيها l'oxydant وشكونو الريدكتور. باهي نعاود نكتب l'équation de la réaction. باهي بعد ما كتبنا ليكواسيون دو لا رياكسيون شنو نقولوا؟ احنا عندنا من الاول قال لي راني باش نعمل الديكومبوزيسيون دي لو اوكسيجيني. هكا وليه معناها لو اوكسيجيني هذاك باش يتحول لشنو هو الاسباس اللي بعد في البرودوي هي الهاش دي زو. دونك من الهاش دي او 2 باش نمشي للهاش دي زو. واضح؟ يعني باش نمشي نحسب الديغري دوكسيداسيون نتاع الهيدروجين في الاسباس هذه وفي الاسباس هذه. واضح؟ بعد شنو نعمل؟ نمشيو للإي موان نحسبوا لها ديغري دوكسيداسيون نتاعها هي والإي 2. واضح؟ ونشوفوا شكون الاكسيدون وشكون الريدكتور باش نجمو نعملوا كوبل اوكسرات. باهي كيما شفنا كيما وريتهولكم في الفيديو اللي نتاع الكور سينيتيك شيميك. باهي نجيو مالا توا نحسبوا ديغري كيما قلنا دوكسيداسيون تاع الهيدروجين في لي دو اسبيس هذوما. بون لهنايا قلت لكم الهيدروجين باش نحسب له ديغري دوكسيداسيون نتاعو نعتبروه هو اكس. عندي لهنايا دو هيدروجين دونك دي اكس. واضح؟ بلس عندي دو اوكسيجين معناها 2 فوا ديغري دوكسيداسيون دوكسيجين هو موان 2 ديما
إيجال لهنايا الشارج متاعي ما عنديش دونك إيجال زيرو. واضح؟ باهي تولي لي 2 إكس منا فما موان 4 تمشي بحدا الزيرو تولي لي 4. واضح؟ يعني إكس أكوات إيجال 4 سور 2. واضح اللي هي 2. باهي نجيو مالا تحت هذايا الهاش دو زو 2 نفسر لكم فيها انتوما معناها تنجموا حتى تحطوا له ديريكتومون خاطر هذايا كورسي بوزي معناها قارينه في التروازيام اني. هذه بليس 2 ديما اون شيفر رومان. بعد نمشيو للهاش دو زو نعاودو نحسبو نفس الشيء. لهنايا عندي 2 زيكس خاطر 2 هيدروجين بلس 1 اتوم دوكسيجين دونك 1 فوا موان 2 إيجال الشارج متاعي ما عنديش دونك إيجال زيرو. شتبدا لي 2 إكس أكوات إيجال هذه موان 2 تمشي من غادي تولي لي 2 يعني إكس أكوات إيجال 2 سور 2 اللي هي إيجال 1. مالا نجيو منا نحطو اللي هي مشات ولات بليس 1 دونك الفلاش هذايا اللي هزني من هاش دو زو 2 للهاش دو زو من بلس 2 زاد للبلس 1 يعني هبطنا فما ديمينيسيون دو نومبر دوكسيداسيون. مالا هاكي شنو نسميوها ريدكسيون. واضح؟ هذه اللي بالموف سيتين ريدكسيون دو كوا يعني ريدكسيون دو هاش دو او 2 اون هاش دو زو. واضح؟ باهي نمشيو للاخرى هذه سهله ديريكتومون نعملوها ديجا وريتها لكم في الفيديو الاخر. بون اي موان الشارج عليها هي اتوم واحد دونك الشارج متاعها هذاك هو الديغري دوكسيداسيون متاعها موان 1. باهي ولهنايا كيف اي 2 اتوم هي 2 اتوم دو ديود. بون الشارج متاعها ما فماش هنايا دونك سي زيرو من موان 1 لزيرو طلعنا مادام طلعنا سيتين اوكسيداسيون. واضح؟ مالا لي كوبل اوكسريد متاعنا هما شكون؟ عندي هذايا بويسكو هو اكثر من الهاش دي زو دونك هذايا الاكسيدون وهذايا الريدكتور وبالنسبه لهذوما الاثنين مادام هذايا اقل من هذايا معناها راهو الاي موان هو الريدكتور والاي 2 هو الاكسيدون. واضح؟ دونك كوبل 1 هو هاش دو زو 2 هاش دو زو هذا اوكس وهذا يراد والكوبل الثاني هو اي 2 اي موان. واضح؟ وذاك علاش ديما ما نجمش نخلط اني زوز اوكسيدون مع بعضهم نخلط اوكس مع ريد. واضح؟ اوكس متاع الاول مع الريد الثاني ومن بعد يعطيوني بالعكس. باهي بون هو في البارتي متاع الكيستيون شنو طلب مني زاده باش نعمل له لور دومي ايكواسيون كوريسبوندونت يعني كل كوبل باش نعمل له ليكواسيون نتاعو. احنا قلنا هذايا ريدكسيون. باهي مادام هي ريدكسيون ال سيكري سو سيت فورم يعني راهو هاش 2 او 2 اللي هو اوكسيدون. الاكسيدون ديما يتكتب بحذاه هو لي زيليكترون بلس كذا يعطيني هاش 2 زو. واضح؟ لهنايا جوست باش نزيدو قداش من الكترون وبعد نعملو ليكيليبر دو لا رياكسيون. باهي ولا دو لا دومي ايكواسيون. باهي لهنايا من هاش 2 او 2 مشينا للهاش دو زو عطاتني فما بيرت نتاع ان الكترون هكا ولي اور احنا قاعدين نخدمو بهاش 2 دونك 2 زاتوم ديدروجين يعني ياك ان الكترون اللي خسروا راهو هو في الحقيقه زوز الكترونات خاطر عندي 2 هاش. باهي دونك لهنا نزيدو 2 الكترون ومن بعد نعملو ليكيليبر نتاع ليكواسيون نتاعنا. مادام من هنا ما فما حتى شارج نيجاتيف لازمني الشارج نتاعي منا ومنا تكون ايجالا زيرو. واضح؟ خاطر من هنا ايجالا زيرو دونك شنو باش نزيدو بلس باش نعملو ليكيليبر نتاعنا بالهاش 3 زو بلس. واضح؟ باهي لهنايا عندي 2 الكترون معناها 2 شارج موان لهنايا لازمني 2 شارج بلس باش تكون ليكواسيون نتاعي ايكيليبري. باهي نحسبو توا لي زاتوم ديدروجين 2 فوا 3 6 بلس 2 صافي 8 مالا 2 فوا كوا باش تبدا لي 8 فوا 4 وتبدا ليكواسيون نتاعي ايكيليبري. هاكا 2 اوكسيجين 2 بلس 2 صافي 4 فوا 1 هذيك يعطيني 4. باهي نجيو لليكواسيون نيميرو 2 توا اي 2 اي موان هذه سيت اون رياكسيون دوكسيداسيون يعني من اي موان باش تعطيني اي 2.
واضح. قلت لكم راهو لي زيليكترون يتكتبوا ديما من جهه الاكسيدون نتاعنا هو الاي 2، دونك من جهته هو باش نكتبوا كومبيان ديليكترون. مازال ما كتبتش لهنايا قداش. باهي لهنايا كيف من موان زون زيرو فما ان سول الكترون هكا ولي، مي في الحقيقه عندي دو زي يعني دو اتوم ديود. باهي هذاك علاش لهنايا نضربوك الان هذاك في فوا 2. باهي توا دي زيليكترون، ولهنايا عندي دو زيود، لهنايا لازمني نزيد دو فوا اي تبدا لي دو ايود، وديجا دو شارج نيجاتيف، ومن هنايا عندي دو شارج نيجاتيف. نتعداو للكيستيون ولا البارتي نيميرو 2 اللي هي فيها سويفي دي لا رياكسيون، يعني نشوفوا الرياكسيون نتاعنا اشاك انستون شنو قاعد يصير فيه. باهي على دات تي égal à 0 seconde on mélange 20 ml d'une solution d'iodure de potassium de concentration 0,1 mol litre moins 1. Acidifié avec de l'acide sulfurique en excès 8 ml d'eau et 2 ml d'eau oxygénée à 0,1 mol litre moins 1. اني هنا شنو نقول؟ ديما كي نقرا انونسي نتاع الشيمي وباش يقول لي راه اون ميلونج ولا حاجه لازمني ديما نرسم قدامي التجربه باش اني نجم نفهمها ونعرف شنو هو خلط، وناخذ ديما لي دوني اللي يعطيهم لي كلكو سوا كونسونطراسيون فوليم. حتى كان ما يعطيهمش نكتبها اللي هي نكتب مثلا سي 1 كذا وما نقولش قداش تساوي باش نعرف اللي هو في الاخر راني باش نلقاها الحاجه هيك. باش اني ما نشغشبش. نرسم التجربه. التجربة عبارة على هذه ميلونج فيه كاي اللي هو اليودور دي بوتاسيوم يعني اللي حشنا احنا بها هي الاي موان، الكونسنتراسيون نتاعها 0,1 مول لتر موان 1 والفوليوم 20 مليلتر، ان اكسي دو H2SO4 اسيد. هذاك علاش كيقولك كلمة اكسي يعني راهو موجود منه برشا، والا كيقولك اون اجوت ان بروبورسيون دو H2SO4 راهو ديما الهيدرولاز بليس باش تاخذها اون اكسي. لهنا بلس 8 مليلتر دو H2O خاطر عمل هو ميلونج اكو واضح نتاع اي موان نتاع الهاش 2 او 2، هذاك علاش زاد الهاش 2 او وهاش 2 او 2 كونسنتراسيون نتاعو 0,1 مول لتر موان 1 اي سون فوليم ايغال 2 مليلتر. نرجعوا للاكزرسيس نتاعنا اللي شي يقولك on détermine la concentration I2 des diodes formés. الديود اللي تحصلنا عليه في وسط الرياكسيون نتاعنا قعدنا نتبعوا فيه، قعدنا نعملوا في السويفي نتاعو. لهنايا اون فونكسيون دو طون الكونسنتراسيون كل مره باش نقيسوا الكونسنتراسيون باش نلقاوها اون تيل فالور. اول كيستيون شنو طلب مني؟ قال لي ميلونج انيسيال ايتيل ستوكيومتريك. اش معناها ستوكيومتريك؟ يعني كي نخسر الرياكسيون نتاعي هذا هي شنو تعملوا؟ تمشيو ميلونج ستوكيومتريك يعني تحسبوا النومبر دو مول انيسيال نتاع الهاش 2 او 2 لي رياكتيف يعني نتاعي نقسمها سور سون كوفيسيون ستوكيومتريك. لهنايا ما فما حتى شيء بحداها دونك سور 1 واضح. ونحسب من جهه اخرى الرياكتيف نتاعي الثاني هو الاي موان، دونك نمشي نحسب النومبر دو مول انيسيال نتاع الاي موان واضح نقسمها سور كوفيسيون ستوكيومتريك نتاعها اللي هو 2 سور 2. كاين لقيناهم ايغو وقتها راهم سونتون بروبورسيون ستوكيومتريك يعني لي كونديسيون ولا لي ميلونج اي انيسيال اي ستوكيومتريك. سينون كما نلقاوهمش قد معناها راهو الميلونج نتاعي ولا لي رياكتيف ني سون با اون بروبورسيون ستوكيومتريك واضح. احنا هذاك شنو باش نمشيو نحسبوا النومبر دو مول انيسيال دي H2O2 والنومبر دو مول انيسيال دو اي موان، وتفهمنا اللي النومبر دو مول نحسبوا بإن تيل فاسون. فما برشا بوكو دو فاسون مي اللي عندنا احنا حاضرين هما الكونسنتراسيون والفوليم، دونك نضربوا كل مره سي فوا في. هذاك شنو باش نعمل يعني توا سي فوا في ونلقاه. حسبتهم لقيتهم كيما هكا. الاولى H2O2 هاوينهم لي كونسنتراسيون والفوليم ضربتهم في بعضهم نلقاها 2 10 موان 4 والنومبر دو مول انيسيال نتاع الاي موان لقيتو 2 10 موان 3 مول. لهنايا كيما قلت لكم باش نمشي نحسب النومبر دو مول نتاع الهاش 2 او 2 سور 1 والاخرى نومبر دو مول سور 2. كي نحسبها منظومه هذه باش تقعد لي هي نفسها ك 2 10 موان 4 واضح. وبالنسبه للثانيه هي 2 10 موان 3 سور 2 يعني تبدا لي 10 موان 3 واضح. لهنايا عندي في هذه هي 10 موان 3 مول، وبالنسبه لهذه عندي هي 10 موان 4 مول واضح. sont-elles égales? Non, ils ne sont pas égales واضح. ils sont tous les deux différents
باهي مادامهم ديفيرون معناها الميلونج بتاعي ني با اون بروبورسيون ستوكيومتريك ولا لي ميلونج انيسيال ني با ستوكيومتريك. باهي هذاك شنو باش نكتب دونك اللي قلتو كتبتو. توا نتعداو للكيستيون اللي بعدو اللي شنو قالك ايتابلير لي تابلو ديسكريبتيف دي ليفولوسيون دو سيستيم. تابلو يعني تابلو دافونسمون دي لا ترانسفورماسيون. واضح باش نرسم التابلو وبعد نعملوه مع بعضنا. باهي رسمت لهنا التابلو دافونسمون اللي فما حاجات لازم التابلو دافونسمون لازمكم تحفظوا كيفاش ترسم كيفاش كل شيء لازمكم تعرفوا كيفاش تحطوا فيه كل شيء. هذا يتسمى ايتا انيسيال هذا انترميديير وهذا ايتا فينال. هنا لافونسمون تاعي باش يكون ايكال زيرو خاطر من الاول خلطت اني لي رياكتيف مازال ما تكونوليش هذوما معناها الرياكسيون مازالت ما عملتش لافونسمون تاعها. بعد في ليتا انترميديير باش تكون اكس ديفيرون دو زيرو في ليتا فينال باش تكون اكس اف. واضح ولهنايا لازمكم بالضروري انكم تحطوا كونتيتي دو ماتير مش هكا هاو كونتيتي دو ماتير لازمكم ديما تحطوا لينيتي نتاعها. واضح باش كل حاجه موجوده في الطابلو دافونسمون باش تكون اون مول سي معناها افونسمون مولير. باهي لهنايا النومبر دو مول انيسيال نتاع الهاش دو او 2 قداش استعملنا حسبناه بكري شويه لقيناه اللي هو 2 10 موان 4. نجيو لهنايا ونكتبوا 2 10 موان 4. واضح بالنسبه للنومبر دو مول توا نتاع الاي موان انيسيال الي تيغال ا 2 10 موان 3 دونك نجيو لنا نكتبوا 2 10 موان 3. باهي ومن بعد عندي الهاش 3 بليس تفهمنا فيه اللي هذاك ايتون اكسي دون تو لي زيتا اكسي. باهي توا نجيو للاي 2 والهاش دو زو. الاي 2 من الاول مازال ما عندناش دونك زيرو. واضح بالنسبه للهاش دو زو هو من الاول قال لي راني استعملت هاش دو زو خاطرني استعملت مليو اكو. واضح يعني يزيد برشا هاش دو زو ما نجمش نقولوا اون اكسي مي اون فالور معناها تري غروند. واضح باهي هذاك علاش نخليوها هذه هكا نجمو نكتبوا راهو لهنايا معناها نعرفش بوكو ولا اي حاجه فهمت جست ما نكتبش ما نحطش معناها زيرو كل بون. بعد مش في دون تو لي كا الا في الكا هذا خاطر هو جاب لي كيما هكا سينو كان جاب لي كا اخر راني نجم نعملها اللي هي ايكال زيرو بعد 4 اكس بويسك الي 4 فوا بعد 4 اكس اف. باهي بون لهنايا نمشيو في لافونسمون تاعي 2 10 موان 4 هذيك كي باش نبدا في ليتا انترميديير الفا ديمينيي دو كوا ديمينيي دو اكس. باهي لهنا بويسك الكوفيسيون ستوكيومتريك نتاعها هو 1 دونك تبدا لي 2 10 موان 4 موان زيكس لهنايا تبدا جوست اكس تعوض باكس اف 2 10 موان 4 موان اكس اف. ونجيو لهذه 2 10 موان 3 لهنا الكوفيسيون ستوكيومتريك نتاعها هو 2 دونك 2 10 موان 3 موان 2 زيكس ولهنايا 2 10 موان 3 موان 2 زيكس اف. واضح بالنسبه للاي 2 في ليتا انترميديير باش تكون اكس خاطر الكوفيسيون نتاعها هو 1 لهنايا نفس الشيء باش تكون اكس اف. واضح نجيو مالا للكيستيون سي قال لي établir la relation entre la concentration de I2 et l'avancement X de la transformation. احنا ال I2 هاي في وسط الإكواسيون بتاعنا. واضح اللي هي تمثل X. باهي عندي لهنايا X تمثل هي نومبر دو مول quantité de matière ونومبر دو مول هو والكونسنتراسيون اكواتيغال elle est égale عندي nombre de moles ديما égal C fois V donc concentration c'est un nombre de moles sur volume. واضح مالا احنا لهنايا شكونو النومبر دو مول متاعنا هي X هي هذه والكونسنتراسيون هي الكونسنتراسيون اللي اونتر كروشي متاع الاي 2 دونك concentration متاع اي 2 elle est égale à هذا question C elle est égale à X sur V مي الفي شكون هو الفوليوم نتاع السوليسيون كلها. واضح مش نتاع الاي موان كهو خاطر جايه منها لا خاطر ولا عندي ميلونج كامل اني واحنا قلنا الميلونج نتاعنا من الاول شنو حطينا فيه الفوليوم في 1 هذا اللي هو 20 ملل معاها اكسي هذاك ما نحسبوهوش معاها 8 ملل دو هاش دو زو وك 2 ملل هيك يعني الفوليوم توتال يطلع لي هذايا مع 8 مع 20. واضح هذايا نعملوا له فوليوم توتال افيك في تي ايغال
20 بلس 2 بلس 8 واضح اللي هو قداش باش يطلع لي في توتال ايغال 30 مليلتر واضح. هذيك هي ليكسبرسيون en fonction de x نتاع الكونسنتراسيون دو اي 2. باهي نطلعوا توا للكيستيون نيميرو 2. باهي déterminer l'avancement maximal en déduire la valeur théorique de la concentration en diode formée lorsque la transformation est terminée. باهي الهدف نتاعي اني باش نطلع لافونسمون ماكسيمال يعني اكس ماكس. هكا ولي قلت لكم الاكس ماكس كيفاش نجم نطلعوه من الرياكتيف ليميتون. بويسك اني ما نعرفش الرياكتيف ليميتون شكونو نمشي نرجع لك الخدمه اللي خدمتها بكري ريتو هذه nombre de mol de H2O2 initial sur 1 و nombre de mol initial نتاع الاي موان على 2 ونحسبهم الاثنين توا مش نشوفهم اسكيل تيغو اسكيل سون تيغو او بيان نو لاناش نشوف شكونو اللي اصغر من الاخر. الاصغر هو يمثل الرياكتيف ليميتون واضح. باهي احنا عندنا هذه 10-4 وهذه 10-3 شكونو اللي اقل هي 10-4 يعني الهاش 2 او 2 هو باش يطلع رياكتيف ليميتون. باهي باش نعاود نكتبوا الشيء هذايا. باهي لنا عاودت كتبت اللي قلته الكل. هذه الفالور نتاعها اقل من هذه دونك هاش 2 او 2 اللي رياكتيف ليميتون والاكس ماكس باش تطلع لك الفالور الاصغر واضح اللي هي 10-4 وبالطبيعه اون مول. باهي جوست رجعت ثبت لهنايا اللي هي النومبر دو مول انيسيال نتاع الهاش 2 او 2 هي 2 10-4 خاطر عندي هاكا حسبتها الفوق نسيت الدو ولهنايا نفس الشيء نسيت الدو اما تقعد ديما اقل من 10-3 واضح يعني اكس ماكس تيجال سيت فالور لا. باهي البارتي الثانيه نتاع الكيستيون هو اون ديدوير لا فالور تيوريك دي لا كونسنتراسيون اون ديود فورمي. احنا قلنا اللي الكونسنتراسيون نتاع دي ايود الي تيجال ا اكس سور فوليوم توتال. جوست تو باش نعوضوا الاكس بالاكس ماكس ونحسبوها اش تبدا لي اي 2 تيوريك elle est égale à x max sur volume total. هذه 2 10-4 sur الفوليوم توتال اللي لقيناه اللي هو 30 مليلتر يعني 30 10-3 لتر. باهي الفالور هذه نحسبوها تطلع لنا 6.7 10-3 مول لتر موان 1 puisque elle est une concentration. نتعداو توا للبارتي 3 اللي هي l'exploitation du résultat. La courbe représente les variations de l'avancement x de la transformation en fonction du temps, x en fonction de t, temps بالسكوند والx لهنا فما 10-4 مول. باهي طلب مني أول كيستيون يتمثل donner la composition du mélange réactionnel pour t égale à 300 secondes يعني في t égale à 300 secondes نمشي نرجع للكورب ونشوف شنو عندي بريسك نقولوا هذه 300 سكوند نمشيو نعملوا لا بروجيكسيون سور لا كورب ونقراو سا فالور سور اكس. هذه الاكس نتاعي لهنا باش نلقاو تحت الان بشويه نقولوا مثلا 0.9 واضح 0.9 10-4. باهي يعني اتي نكتبها لكم لهنايا troisièmement à t égale 300 secondes, on a x égale à 0.9 10-4 مول. واضح كي طلب مني هو الكومبوزيسيون دي ميلونج يعني باش نمشي نرجع للتابلو دافونسمون هذايا نمشي للطون انترميديير خاطر مازالت ما فاتش الرياكسيون تاعي نعوض كل ما نلقى اكس نعوضها بكل الفالور هيك لقيتها توا 0.9 10-4 مول. واضح ونحسب على روحي قداش عندي لهنا النومبر دي مول دي هاش 2 2 قداش يولي النومبر دي مول نتاع الاي موان قداش يولي والنومبر دي مول نتاع الاي 2 اكواتيغال باش نكتبهم. Question اللي بعده comment varie la vitesse volumique de réaction justifiée et quel facteur cinétique peut être responsable de cette variation. حكيت عليه في الفيديو الاخر نتاع الكور سينيتيك شيميك كيفاش الفارياسيون نتاع الفيتاس فوليميك. به الفيتاس فوليميك لهنايا مادام نخدم في اكس معناها شنو معناها راني نخدم في نتاع هذايا نتاع الاي 2
واضح، اللي هو سي ان برودوي. وقلت لكم راهو الفيتاس فوليميك نتاع البرودوي باش يكون بوزيتيف، الور كو الفيتاس فوليميك نتاع لي رياكتيف باش يكون نيجاتيف. باهي الفيتاس نتاعنا مادامها بوزيتيف شو معناها؟ يعني باش تكون معناها تري امبورطونت وين في الزيرو، ومن بعد باش تمشي بشويه كل مره تنقص. معناها مثلا باش نحسب ان الفيتاس فوليميك انستونتاني باغ اكزومبل في البوان هذه في لهنا، واضح في الريجيم هذا. وقتها شنو باش نلقى الفيتاس نتاعي باش يولي زيرو. واضح، كل ما يبدا هكا كونستون كل ما الفيتاس باش يكون ايغال زيرو. واضح. علاش الشيء هذا؟ على خاطر الكونسنتراسيون دي رياكتيف elle va être diminuée. كل ما هي باش تنقص الكونسنتراسيون هيك كل ما الفيتاس ينقص. واضح. اما هو من الاول باش يكون الي بوزيتيف. باش نكتب الكلام هذايا. بون هذايا شنو كتبت؟ لا فيتاس فوليميك دو رياكسيون est positive comme elle est initialement très importante à t égale 0 كي نعملو tangente à la courbe, puis elle décroît lentement, معناها تقعد تمشي وتنقص بشويه lorsque les temps s'écoulent، وقت اللي معناها الوقت يكبر. باهي سي لا اي نورمال، يعني الفاكتور سينيتيك نتاعنا اللي منجر عليه النقص هذايا نتاع الفيتاس فوليميك اللي يمشي وينقص هو الكونسنتراسيون دو رياكتيف كي ديميني او كور دو طون بالطبيعه، خاطر كل مره نجبدو منهم شويه اكس. واضح. باهي بون طبعا نرجعوا للكيستيون الاخر اللي هو شنو؟ دوني لا ديفينيسيون دو طون دو ديمي رياكسيون بوي لو ديتيرميني. الطون دو ديمي رياكسيون هذا تلقاوه حتى في السيري اللي هي كوريجي موجود به. الطون دو ديمي رياكسيون هو عباره على شنو؟ هو عباره على الطون نيسيسير بور كو لافونسمون اللي هي الاكس va être égal à xf sur d، يعني pour que l'avancement atteint la moitié de son avancement final. واضح؟ باش نكتبها هاكا définition كتبتها. les temps de demi-réaction T1,5 et les temps nécessaires pour que l'avancement x atteint la moitié de sa valeur finale، يعني à T1,5 x égale xf sur 2. باهي لهنا يقال لي ديتيرميني. نمشيو للكورب نتاعنا. xf هي عباره على الفالور هذه اللي هي 2 10 - 4 مول. نمشيو للنص نتاعها اللي هو 1 ومن بعد نعملوا لها لا بروجيكسيون سور لا كورب ونقراو الفالور هذه قداش. واضح. مادام قلنا هذه 300 بريسك دونك نقولوا 310 320 بويسكو هو ما عطانيش لي شال بالباهي. باهي نكتبوا دونك x ولا T1,5 égale 320 مثال سكوند. واضح. وهذه نكتبوها اللي هي xf 2 10 - 4 sur 2 alors c'est 10 - 4 مول. 10 - 4 يعني 1 10 - 4 من غير ما نكتبها هيك. واضح. ان شاء الله تكونوا فهمتوا.